السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. مرحبا بكم في قناة روتينات ام الاولاد. قناتي تهتم كل حاجة تخص الاولاد، الحالة العائلية، الاطفال، الخرجة، الخدمة. ندير لكم روتينات مع اطفالي وكل حاجة تخص الاطفال تاعي. انا ام عندي ثلاث ذكور والاهتمامات تاعهم كامل ريال مدريد، كرة القدم، GTA، Xbox، اي حاجة عندها علاقة. ما عنديش كامل حاجة rose في الدار، كلش ازرق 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 ازرق، bleu nuit. المهم même كي يجي راح يشري لي انا حاجة ليا يخير حاجة bleu nuit ولا bleu ciel. المهم اروحوا تحضروا معايا عيد ميلاد تاع وليدي، ربي يحفظه ان شاء الله. خيرت commanda la tarte باسم على هذا الشكل اللي راكم تشوفوا فيه، على شكل تريكو تاع ريال مدريد، وقال لهم ديروا لي فيها اللوغو هذا تاع ريال مدريد، وهو ثاني لابس نفس اللباس كيما هكذا. المهم اروحوا تشوفوا، فات l'anniversaire هايل هايل. اجتمعنا مع العائلة فقط، العائلة تاعي، رحنا لدارنا، كانوا تلايموا خياتي وبناتهم وتعشينا هذيك الليلة وكلينا la tarte وعاودنا رجعنا على طريقنا. سافرنا 300 كيلومتر على جال باش نديرو l'anniversaire. و la tarte commanda ها من عند خالته، خاطر هي اللي دير les commandes للناس، تخدم واحد les tartes بزاف شابين بزاف. عمرتها لنا انواع الحشوات، الله يبارك الله يبارك، دارت لنا كل انواع الحشوات فيها. اسمعوا. Joyeux anniversaire, Yassine. Joyeux anniversaire. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. سمعتوا كانوا غناو له joyeux anniversaire. ان شاء الله تكون ذكرى جميلة ليه هذا العيد ميلاد التاسع في عمره، ربي يحفظه. نتمنى منكم انتم ثاني تتمنوا لوليدي عيد ميلاد سعيد. المهم هنا جبت لكم ثاني عيد ميلاد ليث، عيد ميلاد ليث تاع عائلة سماي. شوفوا الله يبارك، شوفوا الحطه، شوفوا ديك الإطلالة تاع خليل ومرتو مريم، داروا anniversaire très chic هايل في la piscine ما شاء الله. شوفوا العلاقة تاعهم شحال شابة، شحال راهم فرحانين بوليدهم. انا غاضني صح كي لبسوا له هكذا، كانوا غبنوه بالسخانة، كانت درجة الحرارة مرتفعة. قالت لكم شوفوا الإطلالة تاعي est-ce que راني شابة ولا ماني شابة. حقيقة جيتي شابة مريم، أنا بزاف عجبتني، ولو كان جا عندي دراهم ندير anniversaire كبير ونعرض كامل الأصدقاء تاع وليدي ونعرض لي نعرفهم ونفرحوا. شوفوا هنا كانوا يطفوا في الشمعة تاع l'anniversaire تاعو، ربي يحفظه ان شاء الله. عرضت المؤثرات كامل اللي تعرفهم وقالت لهم اللون اللي تلبسوه le thème هو ال bleu، ال bleu ciel. قالت لكم درت انواع متنوعة تاع المشروبات، بزاف المشروبات، كل واحد واش يحب، كل واحد وذوقه. ورات لنا الصفحة اللي command ات منها هي كامل هاد l'anniversaire جاها des cadeaux و publicité، اكيد ربي يزيدها ان شاء الله. شوفوا قالت لكم ال jus هاي راني شربتو. هاد la tarte خدمتها اختي لوليدي العام اللي فات في 8 سنين. شوفوا les dattes fourrées كيفاش ما شاء الله. هذه la tarte تاع اختي ثاني خدمتها، شوفوا الحشوه تاعها كيفاش دايرة. شوفوا les macarons بال bleu ciel وال blanc، كلش كلش خدمت بال bleu ciel وال blanc باش تجي thème هايل. هنا هذه شوكولا ثاني خيرت لها هكذا، يعطيهم الصحة كامل اللي خدموا، فنانات ما شاء الله. بلادنا الله يبارك ولاو فيها vraiment منافسين les gâteaux تاع الخارج. الحقيقة صح les gâteaux اللي يخدموا فيهم في الجزائر فنانات. les salés، شوفوا انواع تاع les salés اللي داروهم، شوفوا هادو des sablés بانواع تاع الحيوانات بزاف شابين وشيك. وليدي عجبو éléphant، قال لي ماما حبيت ناكل éléphant. هنا شوفوا les dattes fourrées كيفاش جايين، مانيش عارفه هذا الشكل اللي خدمتهم هي، قالت بلي des dattes fourrées، non هذوك هما les dattes fourrées، وهذو des madeleines راهم les dattes fourrées. الالوان ما جاوش كامل كيف كيف، هي طلبت ال bleu ciel وال blanc لكن ما جاوش كامل كيف كيف، كل وحده واش خدمت لها. chocolat varié ثاني، هذه خدمتها اختي اللي خدمت لوليدي. شوفوا بين ال bleu ciel وال blanc بزاف شابه. كملوا تبعوا l'anniversaire، قولوا لي واش رايكم، الا كان عندكم دراهم نتوما ديروا anniversaire لولادكم بهذه الفخامة ولا ما ديروش. انا ندير، انا لو كان جا عندي دراهم ندير. الى اللقاء.